السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخوتي المربين في كل أنحاء العالم. تحية الإسلام ألا هي والسلام. موضوعنا اليوم إن شاء الله سوف يكون بخصوص أحد المنتوجات المهمة والضرورية في تربية الطيور، حيث أن هذا المنتج يستعمله معظم أو جل المربين سواء المحترفين أو المبتدئين في العالم، حيث أنه مفيد للطيور ولا غنى عنه. هذا المنتوج هو عبارة عن باتي أبيض كما تشاهدون في الصورة. منتوج فلاي. إن شاء الله سوف نقوم بالتعريف بالمنتوج وبمكوناته وطريقة الاستعمال من البداية، من بداية فتح العلبة إلى طريقة تقديمه للطيور. شاهد الفيديو إلى الآخر لكي تعم الفائدة للجميع، وشكرا. كما ترون إخوتي، هذه العلبة تحتوي على كمية 4 كيلوغرام من الباتي، من باتي فلاي بريميكس باتي. كما ترون المكونات التي يمتاز بها هذا المنتوج سوف نتطرق لها في الفيديو لاحقا إن شاء الله. الآن سوف نقوم بفتح العلبة على هذا الشكل. اعتذر. بعد فتح العلبة لأول مرة نجد هذا المغلف كما تنظرون، كما ترون. هذه مكونات هذه العلبة، سوف نتطرق لها بالشرح كامل إن شاء الله. بالنسبة إخوتي بدمج الخليط، لابد لنا أن نحتاج إناء لكي نقوم بتفريغ الباتي فيه. أعتذر. سوف نأخذ كمية قليلة، مجرد
الشرح. بعد ذلك سوف نعود بعد إكمال العملية وأقوم بشرح الطريقة التقديمية. نأخذ الباتي ونضيف له من المنشوج الذي يحتوي على الفيتامينات بعد فتح العلبة نقوم بصب على هذا الشكل هذا، ثم نقوم بدمج الخليط حتى يصبح بعد الانتهاء من عملية المزج وخلط المكونات يصبح على هذا الشكل هذا، تصبح على هذا الشكل. كما يمكن أخي المربي إضافة أي حبوب أو مكملات غذائية لهذه الباتي لكي تصبح جيدة على حسب رغبة المربي. مثلا أنا قمت بإضافة بعض الحبوب كما ترون إلى الخليط. أما فيما يخص طريقة التقديم فهي كالآتي: